السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لا دوزيام فيديو ديال هاد لا سيري اللي كنتمنى ان الكونتوني ديالها يكون كامل. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا الديبلومون ديال لابليكاسيون دوت نت في سيرفور 2 جي اس او في ازور. بطبيعه الحال غادي يكونوا دوطخ فيديو في البروشين فوا. كنتمنى ان الكونتوني يكون كيعجبكم. Pour héberger une application, on aura obligatoirement besoin d'un hébergeur. Les hébergeurs, on peut distinguer entre trois types d'hébergeurs. Soit mutualisé, ou l'hébergeur cloud, ou l'hébergeur VPS. Mutualisé, c'est un système d'hébergement qui permet بزاف ديال لي سيت hébergés في le même serveur, ولكن كل واحد عنده واحد لي بوين داكسي اللي ديفيرون. بالنسبه للكلاود، ليبرجمون كلاود غادي نصبو كيجمع بيناتهم بجوج. نقدروا نديرو فيه ان هيبرجمون ميتواليزي كيف ما نقدروا نديرو به ان هيبرجمون في بي اس. وبالنسبه للفي بي اس سي فيرتوال برايفت سيرفر. هنا عندنا جوج اللي كليهم بوسيبل، سواء نديرو ان هيبرجمون في بي اس في ان سيرفور ديستون، c'est-à-dire عند ان هيبرجور ولا عند ان فورنيسور d'hébergement او لا في ان سيرفور لوكال. هنا في لوكال الا كانت عندنا اون ابليكاسيون انترانيت اللي غتكون هيبرجي في سيرفور لوكال. داكوغ. بالنسبه لهاد لي تخوا تيب ديبرجمون، عندنا بزاف ديال لي فورنيسور كي بيرميت اننا نديرو هاد ليبرجمون. غادي ناخدو 6 منهم ا تيتر ديكزامبل. جوج ديال لي زيبرجور ماروكان، جوج ديال لي زيبرجور في الكلاود، وجوج ديال لي زيبرجور امريكان. داكوغ. بالنسبه لي ماروكان غادي نشوفو مع ايبرجاهيز و جينيوس. لي زيبرجور امريكان عندنا غودادي وعندنا سمارت راي اس بي. وبالنسبه لي زيبرجور كلاود عندنا امازون AWS وازور مايكروسوفت ازور. لي زيبرجور اللي كنا هضرنا عليهم هما هادو، ها هما كاملين. دونك هنا عندنا ايبرجاهيز بور لي زيبرجور ماروكان، ايبرجاهيز، جينيوس، غودادي، سمارت راي اس بي. الA W S ديال ازور وغادي نهتمو اكثر بال لايت سي اللي هو لا بلاتفورم ديال ليبرجمون ويب ديال امازون. وهنا عندنا مايكروسوفت ازور. دونك غير اللي بغينا نعرفو كو هاد لي زيبرجور كاملين عندهم لا ميم كونفيغوراسيون ولا il expose تقريبا كاع لي ميم سيرفيس. كلشي كي بروبوزو دي زيبرجمون ميتواليزي. هادو هما اللي كنا شفنا قبيله، لينكس ولا ويندوز او لا ريفوندور بالنسبه لي جون اللي بغاو يبيعوا عاوتاني. وهنا بالنسبه لي زيبرجمون افونسي تقريبا كاع لي فورنيسور ديبرجمون عندهم لو ميم يفورنيس لو ميم سيرفيس. او لا هنا الفيب لي سيرفور او لا سكون ابل هنا لي في بي اس كيما شفنا قبيله، او لا سيرفور كلاود او لي سيرفور ديدي. بالنسبه لجينيوس حتى هما كيبروبوزيو لو ميم سيرفيس. دونك هنا غير اتيتر انفورماسيون في هادشي كامل ما كنديرش لا بوبليسيتي، ولكن هاد لي زيبرجور هما معروفين تقريبا هما معروفين. غير اتيتر ديكزامبل، c'est pas question que c'est juste une préférence personnelle و صافي، زعما rien de si spécial. انا كنخدم بهم تقريبا كاملين على حسب لو بوزون. كل هيبرجور عنده ان بوزون، عنده واحد الى سبيسياليست في واحد لو دومين بارتيكولي. بالنسبه لغودادي حتى هو لو ميم ستيل. دونك هنا عنده تقريبا لو ميم كونسيبت. soit il propose des hébergements et de l'hébergement web à travers des serveurs mutualisés ou les chihaja, ou la messagerie, ou ce qu'on appelle des sites web carrément. Voilà, on a des sites web ou des serveurs, ainsi de suite. Smart ASP كذلك. Il propose des serveurs ou des hébergeurs تقريبا كلشي c'est de la même façon. بالنسبه دابا للكلاود، الكلاود كما كنشوفوا الكلاود عنده بزاف ديال يلوف بزاف ديال لي سيرفيس. كاين سوا سكون ابل لي سيرفيس دو كومبيوتين، c'est-à-dire les machines virtuelles, tout ce qui est les serveurs, tout ce qui est calcul
اي حاجه عندها علاقه اللي خصهم دي ريسورس اللي هما كبار، اولا كاين سكون ابل الانترنت دي زوبجي ولا هذاك الشيء ديال لي زوبجي كونيكت وداك الشيء. عندنا عاوتاني دي بوغ هنا على حسب الديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون موبيل اون بو نقدروا نصيبوا اي حاجه بغيناها. بالنسبه لايت سي ديال حتى هو نو بيرمي اننا héberger des applications web tout simplement. هنا على حسب l'image على حسب on choisit ce qu'on veut. و Azure تا هو Azure il nous permet اننا نديرو بزاف ديال لي زيبرجمون Azure لي زيبرجمون فيه دي Windows serveurs des machines virtuelles des applications web des bases de données ainsi de suite. donc هادو كاملين c'est le même concept. بالنسبه لا سويت ديال البريزونطاسيون انا جو في vous montrer كيفاش نبرجيو لابليكاسيون ديالنا في سمارت ال اس بي و في اجور. بالنسبه للسمارت ال اس بي لحقاش سي لو موان شير بارمي هادو كاملين، سي بور سا عندي ديجا ان كونت، سي بور سا غادي نوريكم كيفاش كومون فير ان هيبرجمون. و ثانيا غادي نوريكم كومون فير ان هيبرجمون في اجور. اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا غادي نكرييو اون نوفيل، غادي نحلو التيرمينال ديالنا. اون فا اسيي اننا اول حاجه غادي نديرو غادي نبويلديو لابليكاسيون ديالنا بور فوار ان البويلد كيدوز. دابا البويلد اون سي تاسيغ ان البويلد كيدوز مزيان، ومن بعد غادي نديرو البابليش ديالنا. هنا البابليش غنديرو اترافير لا كوموند دوت نت بابليش بوين سي موان سلاش سي هي كونفيغوراسيون، والريليز هي الكونفيغوراسيون اللي بغينا. دونك هاد الريليز غادي نعقلو عليها مزيان باسكو غادي نصيبوها فواحد الابري. سي بون من بعد اون فوا البابليش ديالنا كيدوز غادي نمشيو للباث اللي جينيرات فيه لابليكاسيون ديالنا او اللي تبوبليات في لابليكاسيون وغادي نحلوه. اون فوا غادي نحلو الباد ديالنا مزيان، دونك غادي نصيبو الدوسي اللي فيه بابليش. هنا غادي نرجعو نشوفو هذيك الريليز اللي درنا قبيله، غادي نتاكدو بان ديك الريليز اللي كنا كتبنا في لا لين دو كوموند هو هاد الدوسي. دونك اون فيت بور سبيسيفيي فين غادي نديرو البابليش ديالنا، واش اسكو سي بور ديبوغي ولا سي بور فير لا ريليز، باسكو ما غاديش يكون عندنا نفس الاوتبوت. من بعد غندخل للدوسي بابليش ديالنا وغادي نكريي واحد البوين زيب اللي هو اللي غادي نبوبليو. دابا البوين زيب ديالنا اون فوا غادي نبغيو نبوبليو البوين زيب ديالنا، لحقاش هادي غير لحقاش اون جينيرال ملي كنبغيو نابلودو شي حاجه كنابلودوها بوين زيب. دونك ديجا انا في ليبرجور ديجا كرييت واحد واحد لو سيت ويب جديد سميتو فيرست اي بي. دونك هنا كنشوفوا بان نقدروا نديروا ليبرجمون اترافير الاف تي بي او لا اترافير الويب ديبلوي. الا كنا خدامين بفيجوال ستوديو كلاسيك نقدروا نديروا الويب ديبلوي. هنا غنشوفوا الفيرست اي بي ديالنا الدوسي ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروا لو تيست ديالنا سي غادي نفيريفي واش لو سيت ديالنا الى بيان ايبرجي ولا لا. غادي نرجعوا للويب سايت ومن وراها غادي نحلوا اليو ار ال ديالنا، غنصيبوا كل اليو ار ال راه خدام. و ابري غادي نمشيو ابري غادي نمشيو هنا عندنا ماناج ويب سايت كيف نو بيرميت اننا نديرو الماناجمنت لو سيت. ابري غادي نمشيو لي فيشي ديالنا، غادي نمشيو لو دوسيي ديال لو سيت. on va supprimer هاد لو فيشي باغ ديفو اللي كيكون on va upload. غادي نديرو الابلود ديال هاد لو سيت ديال لو فيشي زيب اللي كنا كريينا قبيله. هنا لو فيشي صغير بزاف ابلودا سي بون. من بعد غنديرو ليكستراكسيون ديالو، غادي نختارو بانه غادي لنا ليكستراكسيون في لو سيت ديال لو دوسي ديالنا اللي هو فيرست اي بي.
C'est bon. D'abord, on va s'assurer que le site خدام مزيان. On va actualiser. C'est bon, هذه هي l'API اللي كنا خدمنا عليها l'autre fois. Pour le déploiement Azure, غادي نحتاجو l'extension pack ديال Azure تكون déjà installée Visual Studio. Donc pour ce faire, نديرو clic droit من بعد غنمشيو deploy to app. On va غادي نتكونيكتاو l'Azure. Il va nous غادي يريديريجينا vers la page. Donc غادي نتكونيكتاو ونطابيو المود باس ديالنا ensuite غادي نمشيو نختارو l'abonnement ديالنا. Donc غادي نختارو un nom pour l'application. Donc هنا غادي نختارو بأننا غادي نكريو une nouvelle application. On va taper un nom. من موراها غادي نكريو nouveau resource group. Resource group هو c'est un groupe اللي كيجمعنا ما بين بزاف ديال لي زابليكاسيون. غادي نختارو service plan هو ديال الفاكتوراسيون c'est-à-dire هو اللي غيدير الفاكتوراسيون ديال لابليكاسيون ديالنا. غادي نختارو الفري الغراتوي c'est-à-dire ما غاديش يكونسومي لنا من ازور. من موراها غادي نختارو application insight اللي هما ديال statistic. ومن بعد غادي نختارو فين بغينا نابرجيو لابليكاسيون ديالنا في سونطرال يو اس يعني c'est-à-dire في ميريكان. دونك هنا كنشوفو بانه كيكري لنا لي ريسورس الويب ابليكيشن. اون فوا كتكري الويب ابليكيشن كيبدا الديبلويمون. دونك الديبلويمون كياخد شويه د الوقت. اون فوا كيدوز الديبلويمون غندخلو اليو ار ال ديالنا اي سي بون داز الديبلويمون. فوالا الفيديو ديالنا سالات. كنتمنى ان الكونتوني يكون كيعجبكم وتكونوا كتستمتعوا معنا. بطبيعه الحال اللي عنده شي تساؤل ولا اللي عنده شي طلب ولا اللي شي حاجه ما واضحاش ولا كنقترح عليكم انكم تواصلوا معايا في لي كومونتير وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. يلا الله يعاون. سلامه.